بدي احكي لكم هلا على شغله انه انا بحب كثير الناس اللي بدات من الصفر، وفي اسامي مثلا زي نارين بيوتي باديه من الصفر وراء اهلها كانت صعب، وبعدين طلعت شوي من زمان اثينا بالمجال ووصلت، فهاي انا بحس ما بتستحق لانه باديه من الصفر. انا عم بحكي على نارين بدات من الصفر، نارين اشتغلت على حالها كثير، فانا بحترم هذا الشيء كثير، بحترم الناس اللي بدات من الصفر. عملت انه بدنا نشيل المتابعه عن جماعه دبي، واندهشت انا بالموضوع. بعد سبحان الله، انا لا عايشه بدبي ولا لي علاقه فيه، بس اوكي قلنا تمام. لا عم تعملوا لي فيديوهات انه انا بحكي عن القضيه الفلسطينيه عشان يكونوا تشيلوا المتابعه عني، وانا اكثر حدا يمكن بالسوشيال ميديا حمله صايره اسمها حمله الغاء المتابعه من شركه دبي. البارحه اللي قلنا انا شفت هواي مقاطع، شفت انه انا محطوطه بهاي المقاطع. I was like اوكي شو السبب؟ رحت شفت ليش هاي الحمله طلعت، شفت الناس شو بيحكوا. انا هسه من السوشيال ميديا فت اسوي محتوى انترتينمنت، محتوى مسلي، انا اساسا اسوي انتم تسلموا تشوفوه، انتم تفوتون على التيك توك ولا تفوتون على السناب ولا تفوتون على اليوتيوب، ما تتعلموا شيء ولا جاي تتعلموا لغه ولا جاي تثقفون. الناس صارت تهاجم المشاهير انه هدول الناس ما عم بيقدموا لنا افاده للمجتمع وما عم بيقدموا لنا كذا. هل هدول واحد من المشاهير ضربك على ايدك قال لك تابعه؟ ما حدا ضربك على ايدك قال لك تابعه، شيل عنه الفولو. شايفه بيزعجك، شايف محتواه بيزعجك، شيل عنه الفولو. ما تروح تسبه، ما تروح تتنمر عليه، ما تروح تاذيه، ما تروح تقطع برزقه. زي اسامه انا عندي واحد محتوى، مش الناس بتقول زواج مصلحه، مثلا في ناس بتقول زواج اسامه وشيرين مصلحه عشان هذا كثير كومنتات وفيديوهات عم تنشر. انا شفت ان هذول الاثنين اقل كابل بيصوروا مع بعض، احمد كلهم بيصوروا ما بيصوروا مع بعض، يا دوب بيصوروا مع بعض، يا دوب عم يشتغلوا مع بعض. فانا شوف هذا الشيء بصراحه لو مثلا بقول يعني حتى هم كلهم بيصوروا مع بعض ستوريز، حتى هيك شنو السالفه مع شله دبي وليش الناس قاعدين يشيلوا متابعتهم من قاعده بيوتي بالذات؟ قبل كم يوم شيرو الاخو مال نارين شريف بيوتي راح بالسناب شات وجاوب على واحد من الاسئله او الانتقادات، ما ادري شو صار بالضبط، تقدروا تبحثون، وهو قال انا عايش حياه احلامي. شدي قال تقريبا في حمله منتشره اسمها الغاء متابعه المشاهير. صدقني هي مو بس حمله، هي كف وجه كل مشهور عايش على تفاهه وترف وعايش حساب متابعتنا. نعطاهم الشهره نحن، نعطاهم المصاري نحن. طيب ليش نضل نعطيهم قوه وهن معهم يقدموا غير تفاهه وخراب لعقولنا؟ القصه مو فولو، القصه انك تختار رايك، تختار مين بدك يخليه ياثر عليك. اذا عن جد بدنا نغير لازم نوقف ندعم كل شخص ما عنده رساله ولا قيمه. بكره اذا توقفت عن متابعتهم انت ما خسرت شيء، هن اللي بيخسروا. حتى انا اذا انت شايفني عم اقدم محتوى بلا قيمه لا تتابعني، انفولو. الكل بيقول انا ما عم تابعه، طيب مين عم بيتابع؟ منين جايكم كل هالمتابعات؟ تعالوا نحكي الموضوع تبع انه حاليا عم يصير هجوم على شله دبي. حاليا انتم عم تشملوا لي انا منه، انا من امبارح اليوم ناقصه 5000. ولا انا جبت كثير صراحه متضايقه لانه ما بدي احاول اوكي، لانه عن جد تقريبا شي 3 ايام شو ما عمل بالبيت عم اغنيه. المهم والله ماني غايبه، يعني انا هاد سيستمي بغيب يومين برجع يوم، بروح يوم بغيب يومين. هون هو كان هي الفيديو هون قبل ما اروح حابه لكم شغله اللي هي انه شكرا على وجودكم بحياتي، وصراحه وجودكم معي هو اللي بيقويني واللي بيخليني اكمل. كمان لا تنسوا انه ديروا بالكم على حالكم وتكونوا ناس منيحه، لانه الفيديو محتوى الفيديو هذا شكرا شكرت الله على النعمه اللي احنا فيها هذا الموضوع، شكرت المتابعين وعدت محبوبه منهم، ووجهت كلمه للناس اللي عم تدمر علينا، اللي عم يسبونا، اللي عم يغلطوا فينا غلط. لازم ما في انسان طبيعي يتحمل. عرفتوا كيف؟ فالفيديو اللي انا نزلته انقص منه من حسب المقطع اللي انا بشوف فيه ربنا، من حسب المقطع اللي انا بشوف فيه متابعين، ومن حسب المقطع اللي عم بحدد انا كلام موجه لمين، والفيديو هذا انتشر. عرفتوا كيف؟ فانا الله طالع لكم انه لا، انا الحمد لله شكرت ربنا، شكرتكم كذا مره، شكرت كل حدا بيحبنا وبيقدرنا، ووجهت كلام للناس اللي عم تسبنا، يعني سبات جايز تعاود اقسم بالله العظيم.